اسوي؟ وين بدي اروح؟ اروح لعند الفرنساوي؟ ماني رايح. يا ريتك يا عبود قتلتني وريحتني، يا ريتك رضيت اضل معاك. ايش اسوي؟ يا حزيني انا، ايش اسوي؟ ايش اسوي؟ لا حول ولا قوة الا بالله. هيك بدك؟ وانا هيك عم بقول. يا سيدي اذا بتفتل الحارة كلياتها ما بيطلع لك واحد بيناتهم اصلي. يا اخي شي بحط القعل بالكف. ايوه اجت الشاي، وهي احلى ابريق شاي اكرك عجب لاحلى معلم بالبلد. يا عيني عليك يا عبودي. اهلين وسهلين. يا عيني عليك يعيشوا. قال شو يا سيدي؟ الرقيب عزام جاي يبارك له لنوري بالزعامه. حبكوها منيح اهل حارة اللوز. بسيطة شو عليه؟ روق حالك. زكور بدي اقول لك على سر، بس بدي السيرة تضل بيناتنا. سرك كبير ما له قرار، احكي. ما حدا طلع من خرج اهل الحارة غير عبود. عبود دوقهم الويل وما حدا منهم قدر يدسله على طرف. طول عمره عبود زقرت وقبضاي ومعدل، وهذا الشيء اللي انا ما عم اعرف سويه. شو عم تحكي لك قبضاي؟ هلا عبود منيح وما في منه؟ لك لسه تارك عنده؟ ايه ايه زقرت وقبضاي. بس بدي لك على شغله تانية. قول. عم حسلك لك زكور انه عبود ما دخله بنوب بقتل ابي. لك شو عم تحكي لك قبضاي؟ لك شو عم تحكي؟ لك انا قدامي توعد بقتل ابوك اكثر من مرة، وهي كلمة لسه الخيل لقدام مين بكتبها غير عبود؟ قل لي مين؟ سيدي ما علينا، قوم انت تيسر على الحارة، شمشم لي الاخبار وانا المسويات بمر لعندك على الحمام، بسمع منك شو صار وبتحمم. ايه وجب ونعيبا سلفا يا فاضي. لك عليه زكور، دير بالك على حالك. من الدولة. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. مين انت عم بقول؟ أنا عبود الشامي. عبود الشامي؟ والله وقعت وما حدا سمع عليك يا واطي. صرنا فترة عم ندور عليك. شاهد على روحك يا كلب. ايه شو يعني بدك تعمل هلا؟ بدك تقتلني؟ لو ما بخاف انك تغدر فينا لكنت اخذتك عايش لعند سيدي الوكيل. شاهد على روحك يا واطي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله. لو انك صالح الاعمال يا الله. ها هو يعقوب. الله محيي يعقوب.